سلام حبيباتي، كما وعدتكم هذا الجزء الثاني بعد ما درت لكم الجزء الاول، خليها لكم في صندوق الوصف اللي مازال ما تفرجوش. هذا المحل واسمه Galaxy Kids، جاي في عين نعجة حي 720. كما شفتوا هنا محطة المترو، وهذه محطة الحافلات جاية غير en face. نخلي لكم رقم الهاتف تاعو في صندوق الوصف، الفيسبوك والانستغرام تاعو للاستفسار اكثر، والتوصيل يدير التوصيل 58 ولاية. عنده حوايج بزاف بزاف شابين، ان شاء الله يعجبكم البنات الفيديو. ما تنسونيش ب les j'aime. معني غنبقيكم على خير، فرجه ممتعة، سلام. فيه الصك، voilà. هاد الموضة ثاني تاع الزهرة بزاف شباب، هذا ثاني لكن ما تبقاش فيه سبيان بزاف، ما بقاش هذا، بقاو حبات سبيان باش بس. كاين 14. بقى فيه 8 و 14. هذا كان هذا كله avec شوية une الفير تاعو، هذا بقى فيه هاد la couleur ال moutarde، une veste jean هكذا، حنا مارينها البونطالون. هنا عندك le choix في البونطالون. ما تقدر تبدل البونطالون. تبدل البونطالون تاعك. دوز الموديل هذايا. هذا تاع هذا البونطالون تاعو بزاف شباب، la veste حلوة بزاف. 3 pièces. جي في deuxième couleur تاعو هايلي. هذه في الباج ياك؟ voilà، blanc sablé هذه شغل blanc sablé. 3 pièces gilet. هاي blanc sablé، la veste تاعو خفيفة بزاف، demi-saison. كيما remarqué راهم يتبدلوا les modèles، كل واحد وال style تاعو واش يحب يلبس. صبر شوف la veste، عاود دور لي la veste. في veste تاع jean ب les poches هكذا. كاين الموديل هذايا فيه من 8 حتى ل 14، تجيب ال sac تاعو، بونطالون تاعو باراشيت، فيه motif واحد اخر تبدل. فيه les couleurs. فيه les couleurs تاعو، فيه deuxième motif تاعو، la veste تبدل. شوفوا remarqué شتي مخدومة لهنا، الله يبارك تاعها هذه شي هكذا عليه. voilà، بزاف شباب. هذا تاع c'est le même modèle. هذا en beige، pantalon تاعو c'est parachute، هذا في la mode هكذا، c'est parachute parachute في ال vert. voilà، فيه les tailles حتى ل 14. ما نطولوش عليه، نجوزو deuxième modèle. هاوليك هذا داير حاله، داير tendance هذايا، الله يبارك. شوف هذا في الشانيل. 760. هذا فيه من 6 حتى ل 14. لا لا. les couleurs هادو هما. 1160. كل هذا motif. motif. كل d'accord. motif تبدل la couleur تاعو. هكذا في ال Fendi، شوف البونطالون تاعو كيفاش يجي. بال beige. ال cargo beige في باراشيت هكذا même. هذا كاين ثاني. Burberry هذا. عطيني sachet من تحت. اللي تاعو شابه بزاف. ما جاش، لا ما جا. هاي ليك. هذا skaï ولا شنو؟ هذا لا، هذا شغل باراشيت، هذا ما فيه في الباراشيت هذا، جيب الكارجو تاعها. هذا بزاف شباب، هاوليك الله يبارك. صافي، يجي بونطالون تاعو cargo، ها ال pull تاعو يجي فيه هكذا paillettes هادو هما، وهنا على ال côté يجي شغل كمش هكذا فيه ال système هكذا. الموديل هذا يجي ب la capuche تاعو، ما يجيش بال gilet، يجي veste شابه بزاف la veste تاعو. دور لي la veste. voilà. نشوف la veste. نشوفو هكذا، هاي la veste تاعو شابه بزاف، يجي boutonnée هنايا ب la capuche، toujours style parachute هذا اللي راهو يدور. بونطالون تاعو combat، شنو marqué les couleurs bien mariées، شوف فيه تنسيق شباب بزاف بين les couleurs. ايام تجي هكذا في البج. باش ما نطولوش عليهم نزيد ندوزو troisième modèle هذا ولا quatrième modèle. وهذا في هذا ال tissu ال rose. تاعو بزاف شباب هذا. هذا ال tissu تاعو بزاف شباب، يجي فيه détail هذا على ال côté ب les poches، هنا البونطالون تاعو يجي cargo ب les poches، هذا دايرينو. كاين كاع هادو في la page هادو les تاعكم. modèles، voilà، كاين les catalogues تاعهم، انا دايرهم في la page تاعنا. la page تاعنا يحبوا يدخلوا فيسبوك Galaxy Kids.dz ولا لانستا يكتبوا Kids Wears، يخرجوا لهم كاع les modèles هادو لابسين، soit les clients تاعنا ولا وهذا les بالفعل. 6 14. شوف البال تاعو شحال شباب. هاد les couleurs راهم tendance هاد العام، ال vert، ال beige، ال marron، راهم كاع يتيك tendance. وهذا واحد اخر. هذا موديل واحد اخر يجي مسطول هكذا، الله يبارك، هذا double face. شغالين robe manteau. voilà، يعطيك الصحه. شابون. هذا يا double مع face. ال pantalon 3 pièces، ياك؟ طبعا، البونطالون تاعو يجي بونطالون تاعو فيه slim هكذا بال sac، فيه ال sac تاعو. en plus de ça هذايا double face، تلبسوا هاد la façade ولا هادي. فيه deuxième couleur تاعو، هاي ليك. blanche. بزاف شابه هذه. نوري les détails. voilà، ندوزو لهم الموديل هذايا، يجي veste skaï، شابه بزاف، semi skaï هكذا خفيفه، معاها pantalon style parachute. هذا الباراشيت راهو à la mode هذا العام، normalement كاع على بالهم les clients بلي راهو à la mode. او à la mode وداير حاله. كل couleur نديطايو فيها حاجه. حبيبي، لاباسك؟ مليح؟ مليح خو. الحمد لله، الله يحفظك. voilà، شوفي les couleurs تاعها، هذه troisième couleur. voilà. كيما هذا موديل واحد اخر، كيما انا راهم يروماركيو les clients تاعنا دوكا اللي راهم يشوفوا، كل موديل يتبدل la veste تاعو، يتبدل البونطالون، تسمى عندهم grand choix. كاين اللي تحب slim، كاين اللي تحب تسمى تقدر تبدل البونطالون؟ لا، هادو هما des ensembles. des sinon ensembles. كل موديل راك تشوفي كل موديل يتبدل la veste، تبدل البونطالون راه يتبدل، تسمى هي والاختيار تاعها، كل client واش تحب تلبس بنتها. شوفوا، par exemple تحب لها الجين، دير لها ensemble في الجين مع veste هكذا. وري نشوف ال prix. ال prix تاعو بزاف شباب، باش نوري لك. لا تجي manches longues، حاجة خفيفة في ال coton. Très bien، وهذا في ال rose. ال rose تاعو. C'est bon. voilà خاوتي، الجيلي راهو tendance وراهو داير حاله، la demande راهي دايرة حاله عليه. حضرنا لكم بزاف les modèles باش تكاسيو les rythmes تاع les ensembles. كاين اللي ما يحبش une veste، دخلنا لكم des gilets، وعندك grand choix في ال pantalon. remarquez خاوتي العزاز، شوف هذا par exemple يطلع مع كارغو هكذا في ال vert، vert في ال vert، ولا تحبوا تكاسيوه entre couleurs في ال noir ولا même ال beige. هدايا بزاف شباب، عندي البونطالون تاعو هكذا في ال noir parachute. هذا عندك le choix في les pantalons. نوضح لكم هكذا خير باش يبان، وما كاينش كيما حاجة تلبس، كي تلبس تبان خير وخير. عندي الجيلي هادية remarquez، والاخرى جاية col chemise، هادية col officier، même tissu هنا يتبدل، جاي في ال bombé، فيه تاعها بزاف شباب، فيه les détails هدايا تاع les pierres، tissu تاعها في القوه، les couleurs تاعها بزاف متناسقين، الله يبارك، غير شابين. فيها هذا blanc cassé، هذا blanc sablé. وعندي sweat، اللي ما تحبش veste، sweat نقص شوية دراهم وتربح sweat شباب بزاف مع بونطالون خفيف ظريف. capuche. la capuche تاعو، فيه هاي التكماش هدايا هنا، هاد ال cordon بدلوه شغل دارو style باش يبان باللي حاجة تاع عيد وكلش. يجي les poches تاعو هكذا، هذا مع سروال كارغو يطلع قوة في القوه، قوة في الجمال، قمة في الجمال. ها شوفوا خاطي، remarquez، شوف شحال يجي شباب هكذا، ويقعد le choix ليكم. هذا bois de rose par exemple، شوفوا شحال يجي شباب. القوة القوة عندها Galaxy Kids. ودوك نزيدو نوريكم les modèles تاع ال fillettes اللي كنا وريناهم من قبل وكانوا عندنا وزادوا دخلوا، زيد ديطايكم حاجة بحاجه. voilà، ال modèle هذا ثاني بزاف شباب، خدمنا des modèles يشبهوا له، tellement كان طالب عليه زدنا درنا هذا الموديل. يجي pantalon cargo كيما تشوفوا هنا، الاستيكي يتزير، ما نطولوش عليكم، هنا تلبس combat ولا تلبس كارغو. فيه les couleurs حلوين وشابين، فيه les tailles، فيه من 8 ل 12 ولا 14. في la toile حاجة باردة بزاف شابه، la qualité و la qualité عندها Galaxy Kids. حنا دخلنا في la veste هكذا، خاصنا نشوف دقيقة نكملو ensemble هدايا، نكملو les ensembles بعد ندوزو. هذا شوف هذا شحال شباب، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، الطفلة جايبه روحها معمرها هكذا، الله يبارك. شو les détails تاعو هكذا، البونطالون تاعو يجي كارغو هكذا في الباراشيت، تلبس combat، tissu تاعو بزاف شباب، ما نحكيلكمش عليه، ماذا بيا تجو هنا وتشوفوه وتمسوه وتشروه bien sûr. voilà، حضرنا لكم البضاعة غير القوة والقوه هاد العام. remarquez خوتي، البونطالون راهو بقوة هاد العام، les ensembles تاع البونطالون راهو بقوة parce que مول العيد juste مازالها القرايه، وهاد les ensembles. تقدر تكمل بهم ال fillettes، الولد ولا الطفله، يكملوا بهم كاع العام. les vestes يربحوهم في la rentrée scolaire. عندي الموديل هذا تاع الجيبه، شفنا الموديل الاول جيب طويله، هذه تجي شغل midi مع la veste تاعها سبنسر، tissu تاعها في الخفيف هكذا la toile. remarquez خاوتي الجيبه تاعها كيفاش تجي، بزاف شابه، باراشيت هكذا. هاد style هادو كاع راهم tendance في ال femmes، واش دخلوا في ال femmes راهم عاودوه في ال fillettes. فيه les tailles حتى 16. voilà، كاين اللي ما تحبش بونطالون، تقول لك ماذا بيا نديرها جيب، تقدر تديرها هكذا جيب وتزيد لها معاها بونطالون وحده هكذا، ولا عندها deux tenues. عندي la veste هادية بزاف شابه وحده، كاين اللي شافت pantalon ailleurs تحوس على la veste، هاي ليك. كاين اللي تحب تماري، يقول لك انا بونطالون ما عجبنيش، ماذا بيا نماري انا واش نحب. voilà، شوفوا خالتي العزاز، هاي ليك، هذه juste une idée، نتوما شوفوا واش يساعدكم. هنا عندك le choix في البونطالون، دي واش تحبي. voilà، شوف كيفاش يجي، الله يبارك. ها ليك هذه la veste تاعها في ال vert light، هذه حلوه. بونطالون هذا في ال carré يطلع معاها، بسم الله ما شاء الله، شو الله يبارك. هذه juste une idée وانتم تخيروا واش حبيتوا. نكملوا هنايا les sweats. voilà، دوك هنايا nouvel arrivage fillettes لهذا الموسم 2024 و dernier arrivage. خوتي العزاز، غير الماركة والماركه، هاليك بسم الله ما شاء الله. هذا ensemble بالجيبه، الجيبه كانت بزاف demandée هاد الايامات، حنا ما علينا غير نلبيو طالب الزبائن تاعنا. شوفوا خوتي كيش تلبس، الله يبارك، حاجة مسطوره، فيها les tailles من 10 حتى ل 16. بنيته تاع قرايه، changer لها les styles، تلبس مع baskets. هادية جاية style jupe parachute، كنا شفنا la robe وال pantalon، دوكا دخلنا في la jupe، تسمى باراشيت راه حاضر بكل انواعه. يجي ensemble هذا بزاف شباب، la qualité تاعو شابه، باردة بزاف، هايلة. تجي pull تاعها manches longues، les couleurs كيما كنت تشوفهم تناسقين، الله يبارك. وهذه كي تلبس فيها نظره بزاف شابه. voilà، دخلنا الموديل هدايا ensemble fillettes، la veste semi-cuir، شو الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. فيها هاد les détails هذا التفتح، فيها هنا ال body تاعها والبونطالون تاعها يجي هكذا كارغو. هاد ال tissu بزاف شباب، تلبس هكذا كارغو وتحب ديرو هكذا في ال combat. même بنات اللي رقاق هنايا يجيهم ما شاء الله، تزيد غير ب les élastiques هنا، même نسمانو جايبين روحهم élastiqués. voilà، هذا فيه les tailles كيف كيف من 8 ل 16. les couleurs تاعو، la veste تجي في الكلام هكذا les couleurs claires light، وال pantalon toujours يجي هدايا الكارغو في الجيب، même فيه la verte هديه. les couleurs تاعو بزاف شابين و la qualité تاعو. même البنات اللي جايبين روحهم هذوك يجيهم الله يبارك. voilà. ما يحصلوش في les tailles. كيما قلنا لهم كايتي ال 16 وال 14 اللي بنتو جايبه روحها يجي عند Galaxy Kids يتقلش. هذه هي la robe زاد دخلت لي في الموديل هذايا. voilà، كنا ورينا les modèles من قبل ومازال نوريكم les modèles اللي عندنا لهنا. هاي دخلت لنا في هذه tellement مشات بزاف، كان بزاف طالب عليها. voilà، زدنا حضرناها لكم في ال motif هدايا، شباب بزاف، طويلة الله يبارك، مسطوره، كلش تاع قرايه تاع عيد. même هنا تجي sans manches، تنجم تلبسها في العيد الكبير. la veste تاعها تربحها، زيد لها body و pantalon تولي عندها deux tenues. عندي ensemble هذا بزاف شباب، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، جاي oversize هكذا كيما تشوفوا بلا capuche، يجي فيه البونطالون تاعو هكذا. voilà، فيه les détails هكذا مكمش، les boutons هنايا كيف كيف élastiqué، tissu تاعو باراشيت، فيه les couleurs تاعو بزاف شابين. عندنا الباج هذا light حلو، بونطالون تاعو jaune marron كيما كنتو تشوفوا. remarquez خاوتي les couleurs بزاف متناسقين وجدد وفي ال tendance، هادو كاع les couleurs الاخرين راهم في la mode. شوف ال noir تاعو، ال noir تاعو وحده، شوف جاي noir vivant. شوف هاوليك خاوتي العزاز ديطايكم لهنا، يجي لهنا شغل يتكمش، بسم الله ما شاء الله، بضاعة شو la qualité الله يبارك. هنايا دراهمك تديهم معاك، هذا فيه les tailles حتى ل 16. نكملوا. نعم couleur وحده oui. سامع ها. عطيهم لها. هادو شحال les pointures؟ هادو ما فيهم كامل les pointures. شحال شغل يبدا؟ يبدا من 25 حتى ل 36. 25 حتى ل 36. Bien sûr madame، راني جاي. هادو تانيت 35 حتى ل 35. نعم بومبا ياك. سامنا جات les modèles.